عالسلامة. اليوم جيتكم وجبت معايا زوز ضيف كيما قاعدين تراو. مش انا باش نعرفكم عليهم، كنت تعرفنا على روحك. أنا اسمي مهدوش، جيت أنا وأختي أمونة باش نعملوا معاكم DIY. صحيتك، برافو. وكيما كان يقول لكم مهدي باش نعملوا مع بعضنا DIY، وامونه هوني راهي هي ضيفة شرف معانا، ومهدوش تبارك الله عليه، هو déjà معناها طلع لي عنده غرام بالحكايات هذوما. خلينا نشوفوا مع بعضنا الفيديو، وان شاء الله يعجبكم. باش نستحقوا للقفف، ال pistolet à colle، باش نستحقوا زاده لل peinture، récipient وفوش، وباش نستحقوا للصوف وحرج كيما انتم تحبوا، مقص وسكاتش. ماو باهي. اليوم كيما تراو مهدي وآمنة باش يزينون القفف هذوما، خليهم يبدعوا. باهي. انا bon انا ما نسحقش باش نعمل سكوتش، انا باش نزين القفه هذيا. هما خليهم تنجموا تبداو تلونوا، وانت امونه زادة تنجم تبدا تلون. امونه حاشمه شوية mais مش مشكل. باهي، donc نبداو. شيحولنا القفف نتاعنا، كل واحد كيما تراو كيفاش زين القفه نتاعو. يعطيهم الصحة ايمنه ومهدي. باش نحيو توا، نحيو السكوتش. وقت هذاك احنا باش ناخذو باش نعملو des pompons اللي باش نزينو بهم الواحد نتاعنا، اللي باش نزينو بهم القفف. donc باش ناخذو par exemple هكايا، ندورو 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 ندورو. ساهل برشا. bon هما انا les pompons هذوما انا باش نعملهم لهم، خاطر باش نزربوا شوية. كيما تراو ساهل برشا، وهكيكا كيما تراو ولات عنا الفشفوشه متاعنا. donc le temps اللي احنا باش نحضروا فيهم هذوما، باش نحط ال pistolet à colle يسخن. voilà هذه القفف نتاعنا بعد ما نحينا السكوتش كيما تراو هكايا، juste باش نعمل هكا. نجيو كيما تراو هكايا كيف كيف الشيره. مروة الباقي. Donc وهكا كملنا القفف نتاعنا زيناهم. عجبكم الفيديو؟ اي عجبنا عجبكم برشا. ال DIY اللي عملناه؟ اي. فرحانين بالقفف نتاعكم؟ اي. وشي باش تعملوا بهم انتوما القفف انا هذوما؟ باش نزينها في بيتي. وانتي امونه؟ باش نزين في البيت. هيا باهي. فرحانين برشا؟ اي. نحط فيها حاجة. باهي. كيما تراو زينا القفف نتاعنا، كل واحد كيفاش زين نتاعو. أمونة زيادة توري فيكم أمونة في القفة نتاعها كيفاش زينتها باش تزينها في بيتها. وكما كنتوا تشوفوا احنا ياسر ياسر عملنا جو وعلى ال DIY اللي احنا عملناهم. كان عجبكم الفيديو وشختوا معانا، خليوا لي like وابعثوا لي commentaire. برافو صحيتك. وتوا نقولوا لكم bye bye. bye.